Salam alaikum pour le partie 2. Voilà, le partie 2. Donc, toujours l'équipe. Voilà. Shams, Aman, voilà. Zakaria. Donc, Shamsdin Ben Zakaria Sessi. Saifuddin. Voilà. Donc, Shamsdin Ben Sessi, donc c'est un ami d'Actu Auto ou c'est un contributeur. Donc, Taken يتفرج ولا بعد تعدى phase 2 contributeur. خلينا نتعداو دونك لا بارتي 2 دونك لي نيوز انترناسيونال. اول حاجه هي ساعه فما نيوز انترناسيونال في العالم. هو الحقيقه ما يخافوش عندهمش رمضان. اي فاطرين هذوما هم فوالا الفطار هذوما الكفار الفطار اكثر النيوز نتاعهم يظل في رمضان. ما هو احنا خاطر يقلوا دونك تولي راسك تقلب. فوالا دونك نبداو باول خبر. اول خبر دونك حاجه حلوه احنا حكينا عليها في الصالون. دونك حكينا عليها المره الاولانيه عملنا لنا فيديو مويت في salon de Paris, فاكرها؟ c'est le وقت c'était le Speed 6, c'était l'Expedition 12. Donc le concept تاع البنتلي Continental GT renouvelé وقت البيضة هذيك اللي فيها الكولور اسمه بيرل كويفري بيرل. لا بيرل ابيض هذاك هذاك فوالا اللون اي ومن بعد خذيتو بيجو هكا. نشكرك كيف بالضبط على الاضافه هذه ما نشكرك. نحكيو على بنتي دونك خلينا في بنت باش اللي يسوقوا بيجو نحسوا شويه في بنت. لا انت كنت تحكي هكاك حد الضوء التيلاني نتاع البنتلي كونتينونتال شبه في الدي 6 كروس باك وقت شفناه. دونك خلينا نرجع للبنتلي. دونك حاجه ثانيه اللي هي احنا عملنا لها فيديو اللي هي كومبليت المره الثانيه اللي هي في الصالون دو فرانكفور المره هذه. دونك هي وقت الكل فوالا وهي وقتها لا ايتي بريزونتي اوفيسيلمون في صالون خاطر هي لا ايتي بريزونتي قبل بشويه في حاجه في ايفينمون نتاعها بريفي حسيلو. دونك توا سي لي زيسي تاع الكهرباء. دونك الكهرباء سي اونتري اون برودكسيون فيها لو دبليو 12. دونك هي الحقيقه في فرانكفور اللي تي حاضره خاطر ديجا احنا بربشناه وكل شيء خاطر فيها لا تمشي لا تمشي فيها الاكران اللي توا بيتيت ايز اونونسي لا برودكسيون في الاكران اللي 3 فاس منهم اون فاس بوا. احنا اللي عجبتنا هي هذيك ايزون با اسيي افواغ حاجه فهمت سواء ترجع كيما قبل كلها بوا وفيها كان كونتوريت كاو ولا تنجم تكنولوجيكمون ثم الاكران كامل على البارتي ساشون كو فيها كوكبيت فيرتوال زاد راهو اي والاكران هو يظل 12 بوس مابس يخدم نافيغاسيون زاد. انا يخوف معناها الاكران كي تقلبوا نافيغاسيون ويدور سورتو معناها تتبلنتا في المخ. فكرني في كرهبة جيمس بوند استون مارتين ديبيكات ولا نتاع شين كونري. هذوما يبيوج زاد راهو في الباتريمون انجلي خاطر مرسيدس بنتلي سي توجور في الانجلتير معناها وهي واستون مارتن عندهم برشا حكايات مع بعضهم. هي شنو هي الفولكسفاجن الفينانس معناها نعطيك قد ما تحب وخرج لي معناها حاجه تقعد دون لا معناها انجليز فهمت. فوالا افيك اون جيستيون الموند دو لا فينانس. على لامبورغيني في واحده في الاوروس اونتر حكينا على الاوروس. هي دايوغ نفس البلاتفورم هي الباناميرا الكونتيننتال جي تي ولا وي بتيت هي كانت من الاول خاطر هي الموديل الاول اللي هبط اون 2002 الكونتيننتال جي تي كان مع الفولكسفاجن فايتر صحيح نفس البلاتفورم هو اللي بعد عملوا فاز 2 فاز 3 من 2002 حتى هنا. وبعد الديفلوبمون مش كيف خاطر هي تو حتى في الكونتيننتال جي تي اللي قبل انا يافي لا سوبر سبور يافي سبيد برشا فهمت. دونك عندك بليزيور فاريونت وكل مي هنا زاد حاجه اخرى اللي نراوها هي اللي زاريف افوار quelque chose de très original tout en étant high tech معناها فكرة هذا اللي احنا زاريف غاردي لو رام صحيح. تحس معناها كي تركب في كهرباء فما ليكيليبر ما بين التكنولوجي وكي تركب تحس روحك كهرباء انجليزيه. وهذيك خاطر كي بدا عندك برشا فلوس نجم تجيب اعز ما ثم باش ينجم يقاغد لام ثم شكون عنده برشا فلوس وزاد يلاغيف با الفير معناها لا سا ديبون مش بالحق عنده برشا فلوس خاطر هذا يظهر عنده برشا فلوس اللوكس والتكنولوجيا حكايه انجليز والمان. اي هو زاد ابار الفلوس خاطر حقيقه خاطر تنجم تكون عندك برشا فلوس وانت معناها ما عندكش ذوق. اي صحيح. دونك هذاك نحكي فيه انا تصير على بعضه تركب على بعضه وتحط اللي يجي رافينمون يلزمك تبني له ثم اون كولتور فما ثقافه فما حاجه من كاولاد لا سويت صحيح. دونك جوست بور مونسيون دونك خلي يعرفوا الجماعه على الكونتيننتال جي تي 170,000 اورو معناها جوست بس تعرفوا فوالا تبدا من 170,000 اورو معناها الفيرسيون باش بلونجي ليفريت
15 بوس. وعندها الفاز هي ديجا فاز البنتلي بي لونجي ليفر تقعد ديما تراها ما تدورش ديما فيك. لا سويت دونك المستونج بوليت الموتور نتاعها عاد الموتور تاع البنتلي لا صنعت ما حكيناش عليه خاطر جا خذاوه من البنتيغا و دبل في 12 زادوه بيتو لي دو توربو دبل في 12 بي توربو وانا قبل الاول 613 شوفو 900 نيوتن متر اي جو تو نحكيو عليها اكثر برشا كاميونيسك اي كاميونيسك كان طحنا بها لبرا نهار من النهارات نعملوا فيديو حقيقه فوالا كان لقيناها في بون كان جات تونس تجي بتجي ثم شكون في تونس عندهم وسع بال ما عنديش غير الكونكورون معناها هو سي جي تي تدخل الريث الوحيده بتدخل استون مارتين مي سي با لا ميم فيلوزوفي معناها وحده تمشي سبور وحده كونفور هي كيما الاسكوبي هي كيما الاسكوبي فوالا تمشي برشا مع الاسكوبي مع الاسكوبي تمشي زاده كان باش تولي ثما سيري 8 سيري 8 صحيح اليوم توا بي ام قاعده تحضر قاعده تطيب في الفطور قاعده بي ام خاطر لورونتاسيون رولز رويس سي بو با اتر كيما بنتلي خاطر بنتلي من اصله سي دو سبورتيفيتي سي دو سبورتيفيتي كومبيتيسيون سبورتيفيتي خاطر بنتلي كانوا كومبيتيسيون زاد اي حياته كله هو على الكهرباء عنده لي شارب هكا والمرايات نتاع قبل فوالا وي كي نحكيو على لي تخوا مارك انجليز استون مارتين وبنتلي ورولز رويس معناها نقولوا كل حاجه شيك على الاخر مي سي تخوا فيلوزوفي ديفيرونت على الاخر معناها سي ما تنجمش تو لي كومبار لي تخوا مع بعضهم سي حتى في الكومبيتيسيون بنتلي واستون مارتين سي با مش في نفس السيكمون ومش حتى نفس الكاتيجوري ما يبوكسيوش في الكاتيجوري كل واحد شنو يختار اي سي فري نسيتو جاكوار مش مشكله باهي مسا جاكوار من بعد عاد درج كامل على بنتي عاد الجماعه باش يخلقوا راهو فهمتي دونك عندنا دونك نمشيو صحيح كامل على تاتا نقول لكم شيء طيب عرفتك دونك عندنا بعد شويه امريكا دونك المستونج بوليت احنا شفناها في صالون فرانكفور الاخراني زاد راكم شفتوا الفيديو سورمون الخضراء هذيك دونك هي على لقاتها بنت 50 انيفرسير فوالا هذيك اي شفنا بنت القديمه والجديده نحكي على الزوج اي البوليت اللي عملوا بها الفيلم ان فيت باش لانسيت الريستوراسيون نتاعها ان فيت فوالا ان فيت فورد امريكا عاودت الكهرباء اليدونتيك ديجا احنا شفناها في صالون نجم تشوفوها عملنا لها فيديو في صالون فرانكفور خليو الكوبه نتاع البوليت تاع والبواد فيتيس لا الكوبه التيلانيه اللي تحل المال هي بيدها ان فيت الاوريجينال معناها ما بدلوهاش معناها حتى اوزي ما بدلوهاش معناها فهمت معناها تنجم باي مفتاح تطلع تنجم تحلها كان حتى اللي تجي راجل من الناس قبل عرف المستونج يقول لك هي بيدها صحيح فخر بك حبوا يخليوها في الجو نتاعها افيك لا ريستوراسيون تولغي معناها وكل ميكانيك وكل تقعد معناها في السونس هذاك اما توا ان فيت عملوا فيرسيون احنا توا حكينا على الفيرسيون دو ميت بوليت هم عملوا فيرسيون جديده حاولوا باش تكون عندها نفس لي زارتيفيس كو هي مالوغوزمون وقت ماهيش اكسيسيبل الانتيريور نتاعها مش اكسيسيبل عملنا كامل الاكستيريور احنا وريناها في الستاند فورد مي كوميم تنجم تفهم اللي سي كيك شوز تري اوريجينال وتقعد تسالي هي غاليه على الاخر يا اخي فرنسا 80 كعبه يظهر لي هكاك 80 كعبه فرنسا وانت سبيسياليست مارشي نور امريكان شنو جوها غادي مستونج كيفاش احنا عندنا على الغالب عندنا الكليو يحبوها برشا هما المستونج سيارة الشعب يحبوها برشا عندها استواخ كبيرة راه سورتو كي تجبد دوج معناها الماسل كارز الكل عندهم استواخ كبيرة شالنجر والشارجر والكامارو والكورفيت بيان سور الكورفيت تحس اديسيون سبيسيال عليهم شوي ما تجددش كيما الفايبر على الكورفيت ومن اولها كيما الكريزر فايبر كيما الدوج فايبر مال الموتور يقطع كل كورفيت شريها تلقى الهاند بيلد باي فهمت على ام جي كوا فهمت اي سي تري سبيسيال الكورفيت من بعد لا سويت دونك المانيا نرجعوا للواقعيه هي انكدوت صغيره على المستونج وقت الكاسكادور اللي يسوق في الدوج شارجر ولا شالنجر قال لي الشالنجر اقوى في دي كاسكاد قال معناتها نزل على الفخام باش ما يخلطش على المستونج هي دون لو طون نجم تكون خاطر هما راهو اغزر هما تو في بون قبل سي دي سيلندري كبار والديجاسيون تاع الكمبريسور وكل بون بعد معناها دوج في الكا هذاك دوج سي بيستال معناها البوس على الماكسيموم معناها فهمت خاطر احنا توا رينا الشالنجر تويك الهلكات حكينا عليها في الصالون حكينا عليها في الصالون وفي الفيديو لايف فيسبوك تنجموا تلقاوها على الباج تفرجوا فيها حكيت على سورتو نتاع الدراج ريس هذيك نتاع الدراج اللي هي ديمون اللي قدام صغيرين فوالا شفناها في الصالون زاد ما عندناش فيديو بون جات في فرانكفور ديسكريتمون بون
من بعد عندك دونك حاجه اللي بعد دونك الكلاس ا الفيرسيون الجديده بكل نرجعوا على الارض على الارض الواقع فوالا اللي حاب تشوفوها اكثر في الدنيا. الكلاس ا تويكا تعديت الليسي دونك البريس انترناسيونال جربتها تويكا شويه دي موا من شيرت فرنسا جربوها الجماعه الكل. اي لا حتى الانجليز جربوها زاد الكل. دونك فات وقت لي زيسي انترناسيونال تاعها بون تونس ابارامون نون كونسيرني ان سي كاتبين فوالا ان سي ولا هاش اس رمضان ار اش اس مالوغوزمون معناها يبريف معناها لا بريس اوتو في تونس باش انها تجرب حاجات كيما هكاكا يخيروا انهم وقت اللي يجيبوا الكهرباء لتونس يحطوا كهرباء على سي بون باقي ثم هذاك زاد مي بون احنا تو لو بلوز امبورطون تو جوست في النيوز هو اللي شنو اللي تعدت ان ستاد واحد اخر دونك تري بيانتو باش تراوها طريقه سيئه على كوموند ولي كوموند هما تحلوا تفاصيل حكينا عليهم في حلقه اخرى الاسواق نتاعها ايزون ايتي انونسي فهمت دونك تنجم تو تكونفيغوري تنجم تشري روحك سون بروبليم الكلاس ا وكم هي ولات ديسپونيبل على بريس دونك اي سي بريس سي كو هي موجوده كهرباء البرودكسيون بدات سي دايوغ جو بونس عندها باش تجي لتونس خاطر حتى في السيت نحاول الكلاس ا الاكتويل من السيت من السيت فوالا دونك اون ساتون لي سيت هذه حافله فوالا دونك توصل في ليميسيون تاعك خبر حاجه الحق لاحظت حاجه اللي ما كانتش قبل اللي الكراهب ولاو في ساعه يجيو خاطر الكليون اللي تطلبوا خاطر الكليون اللي سي لا دوموند وي فوالا من بعد حاجه اخرى البين ان بو دو سبور فوالا نحكيو على اللي احنا حكينا عليها في باريس هي اي عملنا لها فيديو في صالون تاع باريس وصالون زاد دو جنيف في باريس في جنيف عملنا الكحله اي فوالا دونك في جنيف حكينا عليها تنجموا تشوفوها يافي هما كهرباء 4 كهرباء اكسبوزي منهم واحده جوست الشاسي لوسمون نتاعها ظاهر معناها الشاسي نتاعها اون لو كله دونك بدات برودكسيون عندها جديده اللي احنا في الفيديو هذيك اون تروتر فسرنا كيفاش هي اللي كونسترويت وشنو هو البلاصه نتاع الموتور وبرشا حاجات وشنو لافونتاج نتاع الحاجات هذوك وان تروتر لي موان داسامبلاج خاطر هي راهو البين الا 110 جديده معناها حاجه من الحاجات اللي عملتهم هي سي ديزاسامبلاج اللي هما كيما في الايرونوتيك اللي هما بالريفي والكول ريفتي فوالا وفيهم دي كول سبيسيفيك خاطر سي دي برودوي دو ريكوفرمون سبيسيفيك ايرونوتيك وهذوكم يستعملوهم باش يركبوا الحاجات وتقعد اكثر وقت دوري دو في. هو الحقيقه تو في 3 سنين غنوفو وانها عاودوا حياو المارك وقفت على 95 سي با ريان معناها سي تري بيان معناها سي دي برشا عباد ديجا برشا عباد البين معناها حتى في لونديرونس موجوده البين فوالا هذاك علاش تو بعد شويه نحكيو جوست قبل هذاك باش نحكيو على اون فيت هي تو وصلت 1000 كهرباء برودويت منهم انت قلت قداش 1500 خذاوهم الكل هذوك من البري كوموند من البري كوموند وفاو اون فيت تويك بال1000 كهرباء هذوما فاتوا اخر برودكسيون تاع عام 95 تاع الالبين 110 فوالا اللي قعدت اخر كهرباء تصنعت الالبين 110 الاخر عام فيها سنه حطوا 1500 يونيتي فوالا توا سنه معناها بون صحه معناها نعطيهم الصحه لما حاله فهذو صحه عليهم كماركه خاطر سي با ريان في عام معناها باعوا 1500 معناها في عام باعوا كما نقولوا تاع 20 سنه معناها في البين قبل معناها فهمت بون لي شيفر دو فونت في الاوتوموبيل قبل مش كيما توا صحيح في الانتربولاسيون مي معناها كانك وقتها معناها جدي نابورت كوا توا معناها كانك 10000 كهرباء فوالا هكاك فهمت وهي حافظت على حاجه اللي ريستي تري ليجير الالبين ككهرباء غراس على الالومنيوم الموتور هي قويه وكل من الموتور يبالي سي 1.6 1.8 معناها سي كازيمون ريان 1.8 توربو اللي هو موجود تويك في الميغان جي تي اون تروت في 225 شوفو في الريس لا في 225 في الجي تي وفي الريس يطلع على 300 في الالبين 110 فيه 280 وفيه ذولي فيرسيون كوب اللي باش يعملوا فيها 300 مي 280 اوتر سونساسيون على الميغان راهو اي بيان سور خاطر لي تري ليجير والكومبورتمون الي كازيمون على فاصون اون لي انفيت باش يعملوا طلع على الفيديو تو يراو في الفيديو يراو بالحق معناها كيفاش كان معموله خاطر بالحق سي كوندويت كارتينغ اللوطه بالكل مع انا بيتاكل اللي هو ريل مش عريان مثل ما شيء كل كوكوم صحيت فهمت فهمك زاده باش تنجم لامبرسيون دو سبورتيفيتي شويه الكونتارا شويه جو معناها حلوه فهمت هي في هذول سوما 56000 اورو احنا كي خليناها هكاك فوالا فهمت 56 59000 اورو على كوموند الاولى هذيك الاولى توا 52000 صحيت هذول من الاول استغلوا الفرصه في العباد اللي حبوا انهم يغليوا لهم شوي دائما لو بري ديكسكلوزيفيتي راهو زاده لي بروميير وفيها دي جادجيت زاده وكل لي بروميير سيري ثم هذيك ثم زاده بتاتخ زاده هما مش نقول لك حاجه خاطر الاندستري ما وفتش
دونك ils pas à finaliser السوم الاخراني ما تنساش خاطر وقتها راهو احنا نفكروا انا وياك تفكر مليح وقتها فات الكهرباء اللي تبقى فيني داير هما ثما بلان ديتاي باش تلقاهم في الفيديو نتاعنا احنا اللي هما تبدلوا ما عادش موجودين فوالا منهم حاجه موجوده في السامبول فوالا الحمد لله طحات الحمد لله خليش الكوموند لا اقوى من هكاك مازال خاطر الكوموند بلوك كليماتيزاسيون بلوك دو كليماتيزاسيون كيف كيما في الكليماتيزاسيون اوتوماتيك اللي في سي نورمال هو تشوف سي نورمال ما انت عندك كهرباء اكسكلوزيف عاد سي فري اللي تقولوا مي سي ان انفستيسمون معناها باش تبدل حاجات لا احنا نحكيو حتى سوبرفيسيلمون معناها هو مزيان اللي حطوه هو كان تنحي معناها اللي حطوه في كراهب اخرين تركب في الالبين يظهر محلاه معناتها البوغ ماشي معاها راهو ابري سافا هو الحاجه الوحيده كرم نحوها الكوموند هذيك الكوموند تاع الراديو نعرفها من الشي بي هذول ولا من بومبي ديما برشا الالبين راه حتى اللي يشريها اليوم يحسها فواتور دو كوليكسيون اليوم راهو جديده خاطر انا غاردي لا نتاعها خاطر تشبه برشا لا مخدومه بكدا جديده اونيتمون مخدومه بكدا معناها سي ان بوت وقتهم ان شاء الله في تونس تجي حتى ديسكريتمون حتى بشويه معناها حتى كيما جاتنا لادا كيما جاتنا لادا خاطر بيرسون سيماجيني اللي باش تجينا نهار لادا انا او العباد معناها اللي هذا تقول امبوسيبل يقبلوها التوانسه سافا سيرفي على كوا كذا كذا بعد مومون دوني خاطر تقول وسومها زاد اللي تري اكسيسيبل بارابور لا لادا بون لادا اسهل من الالبين عاد تنساش لا ما نحكيش على الالبين نحكي على لادا معناها سومها اللي تري فريمون لا نحكي حتى كونسيبتويلمون اسهل من الاسونديس علاش خاطر الاسونديس بتجي غاليه دونك il faut accepter mais في الوقت زاد peut-être que la clientèle باش تكون حابه على حالة هكاك خاطر احنا بون شفنا اللي مازدا جبت الميكس 5 الاف بون ما جبتش برشا جبت كعبه ولا اثنين ثلاثه كعبات باعوهم كوميم فهمت بون بعد دو لا ادير اسكو باش تبيع بالرسمي برشا 48 وشويه فهمت مي بون هذاك هو السوم معناها مو دوني صحيح سي غار يدور في حاجه ما يدوروش فيها العباد هذه اول حاجه فهمت وثاني حاجه راهي استواغ راهي المازدا في لي فواتور في روتستر دنيا سي دايوغ حتى الفيات عملت 124 سبايدر اللي هي بيدا لا ميم فواتور ديجا الكل اللي يركبوا في عملنا فيديو احنا في الصالون تاع باريس عملنا لها حكينا على الكوسمو اللي فيها الموتور روتاتيف زاد باش وصلنا لا نحكي على المازدا حتى 124 عملنا حتى 124 هو اللي مغروم بالمازدا لي ريكس 7 ولا ريكس 8 عاد هذاك السمام تاع لي كوبي مازدا دونك نمشيو للسي دو لا سمان سون بلو تاردي فوالا يزينا بلا واحد يزيكم بلا برودكسيون دالبين عاد 15 باش تحكيو لنا في على كيا ريو دونك احنا اليوم باش نحكيو على كيا ريو ريو دونك لا ديرنيير جينيراسيون احنا خلصنا 5 جينيراسيون هي 4 جينيراسيون دونك احنا عملنا ليسي نجموا فو كونسلتي بالطبيعه اون انتجرال شمس زين بس عندك مدخول معناها تفرجت فيه انت عاد لا تفرجت فيه فوالا كيما تفرجت فيه عاد خايبه ياسر الفازه لا تفرجت فيه كامل والكرهبه وقفت في السيتي اولمبيك زاد قلت باي باي في السيتي اولمبيك نزيدوا بالله مره اي دونك اعطينا شنو احساسك انت بون انت عملت لها فيديو زاد في الصالون دو مونريال صحيح وصدقني جيتي اغريابلمون سوربري في تونس علاش خاطر ابار لا مونت بنوماتيك واللي هي يظل لي زدت فرحت اكثر اللي جات بار 15 ما جاتش جات بار 15 ولا بار 16 15 بار 15 فهمت ونفس الواحد نتاع 17 كان نشوفوا الفيديو نتاع مونريال نفس الستيل نتاع لي جونت علاش قلت خير على خاطر ساكوت موان شير في لونتروتيان وي فهمت خاطر تبديل بنوات في ريو خاطر انت شنو نحكيو فيها حكينا في الاوف شويه الحكي كنت عندك كيا ريو عندك ان انفستيسمون معين عندك ان سارتان بوفوار داشا بعد مومون دوني كان تجيك كهرباء تقول لك اعطيني الزمنين على 4 جيري انا انت بعد تبوزي دي كيستيون سيتادين انا مش لوجيك مش لوجيك دونك انت تو تاتون كبير برشا يولي صحيح وتو اي تونتي وحاجه اخرى زاد تو يوليو العباد راهو يسون تونتي باغ لو مارشي باراليل باغ الكونترا برشا حاجات في شريان القطايع اللي هو بون اللي هو كل واحد حر هو معناها مي فو ات كونسيون كو معناها ميساج نخدموا اون امون معناها ما نجيبوش جونتوات 20 بوس باش يحلوا فيهم العباد الكل معناها فهمت حتى في الكونفور ما نحكيوش حتى في المانتنونس راهو كي تخلص معناها باش تكون عندك دي جونت اكبر راهو الكونفور في الكهرباء ينقص لك وي فهمت على قد ما ينقص العلو نتاع البنو على قد ما الكونفور تاعها يمشي وينقص هو زاد واحنا لاحظنا جوستومون خاطر احنا في اليو البارونتيز هذه فالابل شنو الحكايه اللي احنا قلنا دي لي بلو سبورتيف عندها كومبورتمون بلو سبورتيف انا كان تزيد انت لامونت بنوماتيك تصعب فيها معناتها تيبسها اكثر
تولي ياسر فاغم الكومبورتمون نتاعها ما عادش مرتاح. سي جيرمانيزي كيما حكينا قبل، سي جيرمانيزي معناها بالحق برشا منهم فما حاجه ما عجبتكش اللي هي بيرمانونت عند لي كوريين. شنو هي؟ بوزيسيون دي تاع لي فيتر الكتريك. كيفاش ظهرت لك؟ اليوم ils ont gardé. C'est pas très beau كهو مي فما عباد دي بريت ميم با اتونسيون ا سا. لا هذاك متفاهمين على فاصون لي زيسي نتاعنا ثما شكون يتفرج في درجه خاطر سامحني هي الفيتر الكتريك انت عمرك ما تغزل له راه سوق هكا معناها فهمت ميم با تو بريت معناها مي ان سيغتان مون باش تحفظ بلايص ما عادش تغزل لهم. سي فري فهمت صحيح. اما انا رايي كونسيرنون الكيا ريو سي لو شوا دو لا كونتينيتي. وي مش تاع جينيراسيون شنو عملت كيا نتاع الكيا بيان سور خاطر هي تو شنو صار هو في الجروب كيا يوندي اللي عملوا 3 برانش كيما ابوبري اللي صاير في فولكسفاجن راهو اللي حب الشوا السبورتيف يمشي لكيا اللي حب اللوكس يمشي الجينيزيس فوالا واللي حب الكرهبه معناها في اللي منظر ما يتبدلش اللي ديما سيدويزون العباد الكل فهمت اللي يحب ياسر الاكستريم يوندي فهمت مريكحه ما تحس اللي هي تقدم لك اللي سا نوبيش elle a bien évolué عملنا لي سوتالي 20 dans le temps الجينيراسيون هي تاع كاتريام الكيا ريو الكاتريام بارابور على دوزيام جينيراسيون سي با لا ميم مارك لا اول وحده اللي نحكيو عليها اللي اول وحده جاتنا فيها الكات بو السودان وفيها الاتشباك فهمت معناها من بعد جات الدوزيام جينيراسيون في سيرفيسها بعد عام ونص تقريبا اللي التوانسه الكل بلانجيو عليها شراوه فهمت توا احنا بالنسبه لينا اون فيت توا سي لا 4 جينيراسيون اما اللي تري سيدويزونت و en même temps l'évolution de qualité l'évolution كبيره برشا surtout في البريزونطاسيون على الانتيريور فهمت اللي تري ارغونوميك كل شيء واضح فهمت فيها فازه مزيانه برشا نتاع لي جويستيك هذوكم كيما في الكليماتيزاسيون كيما في البيكانتو كيما في البيكانتو حلوه ils ont repris le truc حلوه برشا والباهي في كيا اللي ديما تجينا كامله في لي زوبسيون راهو اي هنا بون هنا في الكونفيغوراسيون هنا ما عارفين خاطر هو ما تنساش شفت حكينا على المارشي اللي هو يطلب ليزيكيبمون معناها ا مومون دوني وقت انت تدخل باغ يحبوا كيا تكون ايكيبي معناها عند التوانسه كيا لازم تكون توت ايكيبي اش يعملوا هنا يسير لي كو ماكسيموم باش يجيبوها توت ايكيبي معناها فهمت كيت اسكو يكون السوم سوبوزي اغلى شويه من العاده اللي هو جرى في الجينيراسيون هذه خاطر هما هنا طبيعي كي جابوها ا مومون دوني الكل تشافوا اول ما جابوها تشوف لا كونكورونس راه سي باغي صحيح هما يزون انونسي لا هما يزون انونسي السوم بكري وكاو وقت اللي قبل ما الاخرين يبداو يزيدوا في الاسواق وكاو تخيل العباد يسخبوا الريو بتجي غاليه برشا معناها بارابور الوغ هو هذاك سي لا رياليتي او فون مي بون بعد ا مومون دوني بون ثم بروبليم باقي عند كيا باقي ثم سيغتان بلاستيك اللي هما باقي موجودين معناها فهمت سي دي بلاستيك كوريان سي اون سيتادين راه تقعد ديما سيتادين تقدر شفناها في برشا حاجات حتى ماركات المانيه وكما نقولوا ماركات المانيه وفرنسيه عندهم برشا مشاكل من هذا فوار مثلا كيما في ستينجر باغ اكزومبل سي اوتر شوز سي اوتر شوز الكوير راهو في البيبان واصل بريسك حتى اللوطه في ساقيك راهو معناها هذيك البلونش معناها هابطه الفوق نتاعها ماخذه البافل حتى البافل فيها فهمت هابطه حتى الاخر نجموا نشوفوا ليسي عملنا ليسي في مايور نجموا تشوفوا فوالا دونك ستينجر نحكوا على الكاليتي هي طياره هي طياره بالحق خاطر ديفلوبي المان والمان لا وبارابور لكيك شوز كي سوبوزي اتر كيا تنساش خاطر انت وقت تخرج من كيا معناها انت في كيا احنا ذاك ايكيب بروجي في كيا انا ثم كوميم لا كولتور كيا معناها انت باش تنجم تخرج من لاسبي جينيرال ولو كوست اونتر كيمي خاطر قبل سيتي سا لوبجيكتيف الاولاني ايوا عنده وحتى الكراب الكبار اللي عندهم كيما الكا 900 الكبيره بريزيدونسيال كوريس كادنزا تحتها هي الكا 9 والكاسيت اي هكاك كاسيت في اتش اس بلقاهم يعملوا الحمد لله كي جابوها لتونس بدلوا الاسم شنو اسمه كوريس كادنزا كوبر سيري 5 هاي فوالا معناها ترى اللي هما كانوا عندهم سيغتان كولتور في التخلاني وكل شيء اللي مش كيما الالمان حاجه اخرى يخمموا بطريقه اخرى فهمت بالنسبه للستينجر اللي هي في الكاتيجوريه هذيك الكبيره اللي هي بونسي بطريقه مختلفه. Ils ont réussi à se احنا trouver un chemin في وسط الجام في وسط الحظبه هذيك اللي هي صعيبه معناها. هي الكبر نتاعها دخل الدياسات والا 5 سبورت باك نحسها كبيره هي صغيره. هي بلاس او نيفو دو لا سيري 5 سيري 4 جران كوبي ولا 5 سبورت باك. سي لا بون تنجم تقول زاد كيف سي لا اصغر شويه فوالا هي كيما توا في الكاري البوكس مع الاختيون
هي البوكس مع الفولكسفاجن ارتيون. هي مشاري مع الارتيون ومع جوليا زاد. اي جوليا. فهمت. وفي البوزيشنمون سابارونت اكثر للجوليا كو الارتيون. هذاك علاش فيها في 6 التوري 3 في 6 هذاك جوستومون فهمت اللي هو في 360 توين توربو لي جابوني يقولوا. روج فهمت. دونك هذاك تفهم حتى وفيها الويل درايف زاد وفيها برشا حاجات وهي بروبولسيون على باز. اكثر بروبولسيون. فهمت. دونك انت هذا الكل تفهم بيه حطوا اللعبه الكل معناها صحيت. التكويره عند الفا مش التكويره عند سيريو معناها فهمت. سيريو مش جونا برشا معناها جونا فهمت. دايوغ جات هي لتونس. شكون جوليا؟ جوليا جات قبل ستينجر. يا ستينجر جات جوليا جيتي لاين. جيتي لاين اي اون 2 لتر 255 شوفو اسانس. اي اسانس. احنا ما كنتش بيانتو ما كنتش نعملوا لها ليسي دونك هي ديك دو فاسون نحكيو عليها اكثر في الليسي اللي الحكايه مي وحتى جوليا زاد كيف ce sera la même chose très bientôt on fera un essai de Julia. Sur ce voilà الحديث حلو برشا. يزي تاو قهوه. الحديث حلو برشا سورتو مع شمس شمس فوالا. انا فرحان دايوغ لانفيتاسيون سا ما في بليزير نستنى فيها عندي شهر كمان فوالا من جانفي رغم اللي فيديوهات موجودين على اليوتيوب اما باقي حاب يجي ونشجع العباد الكل في تونس معناها اللي يتفرجوا في لي فيديو راهو سي انتريسون اللي يقدموا فيه امان وسيف سي تري انتريسون اللي يحب يعرف اون ديتاي الكراهب كل شيء لا والله جمله معناها اللي يحب يحكيوا على الموتوريزاسيون يحكيوا على لي بلاستيك الانتيريور الكوندويت معناها يقعد معناتها عبد يحكي لك 15 مينوت في كل بارتي نتاع كرهبه سي با فاسيل راهو فهمت معناها سي تري انتريسون المغروم واللي مش مغروم واللي يحب يشري كرهبه في تونس ولا حتى خارج من تونس دي فان توانسه وكل جو فوز انفيت تفرجوا في البلاي ليست تاع لي زيسي وحتى لي صالون راهو يزيدوا برشا حاجات راهو نوفوتي ساعات حتى تمتع عينك راهو تمتع عينك معناها با سي فري معناها خاطر تو انت كي وريتنا دون لو طون البيك اب هذاك لافالونش هذا اللي اسمه حاجه هكاك معناها سي بيان دو فوار دي شوز هكاك راه مش لازم معناها ديما الكونكري وكليو جونتويت وانجلي فيريت يا با كو سا معناها في الحياه فهمت يا بلان شوز معناها ما يسالش كان نكتشفوا الدنيا معناها فهمت نحب نقول لكم زاد الاوتوموبيل راه مش ديبلاسي دو بوان ا بوان بي راه فما باسيون فما غرام راهو بالحق اللي يصنع الكرهبه واللي يجربها راهو معناها بغرام مش حكايه فما ان بوت معناها لوكراتيف يحب يوصل له فهمت معناها الاكسبيريونس نتاعك بيرسونيل فهمت وسورتو ديما باهي تبدا عندك دي زافي ديفيرون هكا احنا ثلاثه اليوم يطويل السوجي مش فينا وحده يشدك 10 مينوت يقص هكا ما حكيناش على الفورمولا الكهرباء جات تاع تري بيانتو نحكيو عليها تري بيانتو الفورمولا سوجي ان شاء الله نحاول انا ندخلوا في ليميسيون هذيك برشا عباد مغرومين وان شاء الله شهيتكم طيبه اوكي ا بيانتو تري بيانتو باي باي